محمد امين طبوع، مدينة فاس، معالج وشيخ روحي. شيخ روحي ممكن تقول روحي، ممكن تقول روحاني. هو مصطلح راه واحد مشتق من كلمة واحده، من كلمة روحي وروحاني، يعني كاين التفاعل. دابا حنا تنعرفوا بان كاين الزهر، بموسم تقطير الزهور، بزاف الناس يتاثروا في هذه الوقيته هذه، وتتاثروا في شهر شعبان، وتتاثروا في شهر 3، في شهر 3 يعني فصل الربيع، ودابا شعبان مع فصل 3، يعني بزاف الناس دخلت عندهم لقيتهم واحد الحالات خطيرة جدا وتيعانيو، وكاين ازمات يعني روحية خطيرة جدا، وكاين اللي دابا السحر ديالو سحر الهيجان. يعني كيفاش غنديروا العلاج؟ سورة الرحمن، وحاول انكم تقاو ترشوا مقطر الزهر. الزهر مزيان مهم في هذا الفصل هذا، وان شاء الله تابعونا في الفيديو الثاني غنعلمكم اسرار السبعة وكيفاش دير تعبر الطاقة ديالك. الا تعلمتي تعبر الطاقة باذن الله غتعلم بزاف ديال الحوايج. تابعونا باذن الله في علم اخر الزمان، الطاقة الحيوية، علم الطاقة الحيوية والقران، بفضل الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.